إذا لاحظوا معي أعزائي المشاهدين، بالنسبة لهذه التجربة عندما قمنا بإضافة الماء مباشرة، الماء يتسرب عبر هذا الأنبوب الذي بالأخضر، فيذهب مباشرة إلى القنينة السفلى. لاحظوا الأنبوب الأخضر هذا هو، فتمتلئ القنينة التي في الأسفل، وبمجرد ما نقوم بقلب هذه القنينة، لاحظوا معي، سيتسرب الماء عبر هذا الأنبوب البرتقالي، وبالتالي ستمتلئ هذه القنينة. الماء الذي بالقنينة السفلى سيذهب إلى القنينة التي في الوسط هكذا. إذا امتلأت القنينة التي في الوسط عن طريق هذا الأنبوب البرتقالي. إذا الآن سنقوم بإضافة القليل من الماء هنا في الأعلى، مجرد القليل من الماء. لاحظوا بدأ الماء يخرج من هذا الأنبوب، لكن لاحظوا القنينة هذه التي في الأعلى، الماء الذي بها يقل ويذهب إلى القنينة السفلى. لكن لاحظوا بمجرد ما ينتهي الماء من القنينة الوسطى، لاحظوا هنا توقف هذا الأنبوب عن صب الماء. ولكي يخرج الماء من هذا الأنبوب مرة أخرى يجب إعادة التجربة، وبالتالي فإن هذه النافورة كما يدعي بعض أصحاب قنوات اليوتيوب، والتي انتشرت مؤخرا بشكل كبير في اليوتيوب، فإنها لا تعمل بدون توقف، بمعنى أنه في كل مرة يجب إعادة المحاولة أو إعادة التجربة. يعني في كل مرة عندما ينفذ الماء الذي بهذه القنينة التي في الوسط إلى القنينة التي في الأسفل، يتوقف هذا الأنبوب عن صب الماء، وبالتالي يجب أن نعيد التجربة مرة ثانية، بمعنى أنه يجب أن نقوم بقلب هذه القنينات هكذا. لاحظوا الماء الذي بالأعلى يتدفق إلى هذه القنينة التي في الوسط، والآن كما لاحظتم الماء الذي كان في هذه القنينة السفلى أصبح بالقنينة التي في الوسط. بمجرد ما نضيف القليل من الماء هنا في الأعلى، سيبدأ الماء يتدفق من هذا الأنبوب، وبمجرد ما ينتهي من هذه القنينة التي في الأعلى إلى القنينة التي في الأسفل يتوقف عن الصب. إذن كما لاحظتم التجربة التي في العديد من الفيديوهات على موقع اليوتيوب فهي تجربة فاشلة وغير صادقة، بمعنى أن هذه النافورة كما يدعي أصحابها فهي لا تعمل بدون توقف. فبمجرد ما ينفذ الماء من هذه القنينة في اتجاه القنينة السفلى يتوقف هذا الأنبوب عن صب الماء في الأعلى كما لاحظتم معي. وإلى هنا أعزائي المشاهدين وصلت حلقتنا إلى نهايتها، على أمل اللقاء بكم في الحلقة قادمة إن شاء الله مع فكرة جديدة وفيديو جديد. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وعمل إعجاب للفيديو ونشره مع أحبابكم وأصدقائكم لتعم الفائدة. دمتم في رعاية الله وحفظه.